سمع غلامة خزاعة على لسان أحد وجهائهم وهو عمرو بن سالم الخزاعي حتى قال إيش؟ ما قالوا أنا مالي. هذا بعيد عن خلق الانتصار للمظلوم، بعيد عن خلق الانتصار للمظلوم. يا أمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وهو القائل ما أن سمع هذه الظلامة من هذا الخزاعي حتى قال نصرت يا عمرو. والله يعني الناس يعني ما عندنا لسه في الزوج والله ماني رجال إلا ما نصرت. يرى امرأة تخطف يقول أنا مالي في شرطة. يا أخي الآن في جنح الظلام في آخر الليل قد يفوت الأوان وقد يهتك عرضها وقد يسفك دمها. الناس بتموت من أجل دنياها، ألا تموت من أجل الله ومن أجل آخرتك؟ فكن رجلا رجلاه فوق الثرى وهمة هامته في الثريا. رابعا الاستعداد. تضمنت الأبيات الاستعداد لفتح مكة. حينها آذن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أصحابه بإعداد جيش الفتح، وكان قوامه 10,000 مقاتل. سبحان الله. اربط بين المشهدين، مشهد هجرة النبي إلى المدينة صلى الله عليه وآله وسلم ومشهد خروج النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الكتيبة الخضراء المدججة بشتى أنواع الأسلحة. خرج مع الصديق ثاني اثنين إذ هما في الغار، خائفون مهاجرون ضعفاء لا حول لهم ولا قوة إلا قوة القوي القاهر الناصر جل جلاله وتقدست أسماؤه وصفاته. ثم هو يخرج الآن في هذا المشهد المهيب 10,000 مقاتل. ممكن تقول ما أشبه الليلة بالبارحة؟ نعم فيها شبه لأنها زمان ووقت، لكن الفرق شاسع والبون كبير. فلا تستأنس بكثرة الهالكين ولا تستوحش بقلة السالكين. لا تستوحش بقلة السالكين ولا تستأنس بكثرة الهالكين، فما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. وكما يروى عن علي أنه قال لا يعرف الحق بالرجال. أنت تقيس الحق، أنا كل ما أقول لك شيء تقول العالم هذه فين يروح العالم كلهم يأكلون، العالم كلهم يشربون، العالم كلهم يلبسون. يا أخي ما لك وللعالم؟ أسيدخل أب أو عم أو خال أو أم أو جار أو صديق أو رفيق، هل سيدخل أحد منهم في قبرك؟ والله شوف يوجهونك الآن القبلة هكذا، يضعونك على جنبك الأيمن، أسأل الله أن يبارك لكم في أعمالكم. يضعون اللبنات خلفك، اللبنات في الخلف حتى لا يسقط الجسد إلى الوراء، ثم بعد ذلك يهيلون التراب. إيش يبقى؟ يأتيك عملك الصالح في صورة رجل حسن. حسن ما استطعت من الحسن من سبيل، فوالله ما ينفعك لا جماعة ولا طائفة ولا مجموعة، وإنما ينفعك إيش؟ عملك الذي يتبدى لك في صورة رجل حسن. إن أحسنتم للناس أحسنتم لأنفسكم، وإن أسأتم فعليها، ما ربك بظلام للعبيد. شغل شوي، شغل هذا. شغلناه في الأسهم، شغلناه في سبائك الذهب إذا نزلت أو إذا طلعت، شغلناه في العمل وفي التقاعد، شغلناه في التجارة، في الإلكترونيات، في الكمبيوترات،
في المواقع يا أخي خلينا أصحاب حكمة وعقل وروية، وأنتم إن شاء الله أحسبكم كذلك. خامسا، ذكر ضمن ما ذكر وقت المسير إلى مكة، وأن ذلك كان في العام 8 من الهجرة. متى؟